حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله
سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله
قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبي الله شهد الله سمع الله سبحان الله ما شاء الله تبارك الله قل هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم